السلام عليكم الإخوان. عملية أطلس أمة واحدة هي واحد المبادرة بدات البارح ديال مجموعة من الشباب، داروها خاصة لجمع التبرعات. الجميل في الأمر هو أنهم نسقوا مع بزاف ديال الشركات، شركات التوصيل. أي واحد باغي يتطوع بأي حاجة، سواء حوايج سواء ماكلة، يقدر يصاوب ال colis ديالو ويديها لهاد الشركات التوصيل اللي كيبانوا اللوغوات ديالهم لتحت هنايا. يكفي انك تحط عندهم ال colis ديالك وتقول لهم باللي هذه ديال opération امه واحده، فهما كيتكلفوا كيصيفطوها مباشرة للديبوات ديالهم. من تما كيجيو الرموكات كيشارجيو ديك المعونة كامله، ملي كتجمع كيصيفطوهم لدوك الدواوير. والجميل في الامر ايضا هو انهم يحاولوا يوصلوهم ماشي غير الدواوير اللي كاينين في الطريق، انهم كيحاولوا يوصلوهم حتى لدوك الدواوير اللي لداخل، اللي مازال ما وصلتهم لحد الان، مازال ما وصلتهم حتى شي معونه. فالله يجازيكم بخير، اللي قدر يدير شي حاجة يعاون بشي حاجه، وخصوصا الملابس والموانط واي حاجة من هذا القبيل يكون احسن. فالماكله راه كاين عدد وفير تبارك الله من المساعدات الغذائيه. والحاجة اللي بغيت نشير ليها بزاف وهو ان هاد المساعدات هادو راه ماشي ديال نهار ولا ديال يومين ولا 3 ايام، راه هادشي ان شاء الله خاصو يبقى مستمر. راه كيف ما كان واقع في الزلزال ديال تركيا تبارك الله، كانوا المساعدات مستمرين تقريبا 6 شهور وهما مازال كيصيفطوا المعونات، ماكله صافي، حتى الناس تعوضوا في المنازل ديالهم الى اخره. الله يتقبل الاعمال ديالكم والله يرحم لكم الوالدين.